وهذا هو الاخر الاخوان، راه هذا هو اللي ما عمره ولا عليكم شي حد، لا في السوشيال ميديا ولا تلقى كاع حرايفي وعنده صحابو وتيمشي تيخدم في الاسواق وكذا، وما يجيش يقول لهم ديال انا طبيله. بسم الله على بركة الله. الله يحفظك اخويا عبد الستار. اما خويا ان شاء الله العطلة غادي شي الاخوان يستافدوا فيها. وانت تتغبر 15 يوم 20 يوم تجي تقول لي البرومو. اخويا سمعتي حتى حنا نمشي نتهلاو في ال client نديرو لهم برومو، نديرو لهم برومو ما عمر شي واحد دارو في العالم، ماشي حتى في المغرب. الشركات الكبرى ما تيديروه، اي واحد تقدم من عندنا ال budget فوق 500 درهم غادي نعطيوه 50 bracelet فابور، 50 bracelet غادي يبيعوه ب5 دراهم، يعني بحال عطيتيه 250 درهم فابور. مع العلم باش نتفاهموا، غتنبيع لك بثمن الجملة، هذاك الشيء قليل الارباح. سير سول على راسك، المشرا ربح في المشرا ماشي في البيع. اليوم كاين عندنا ال bracelet تاع درهم، كنا درنا ليه واحد الفيديو ضرب تبارك الله، ضرب المشاهدات بزاف. غادي نعاودوه وغادي نحاول نبين لكم مع شحال من واحد تيقول لي اللي فاهمه فاهم واللي ما فاهمش يقول لي اشنو داكشي. صافي اليوم غادي نبين لكم بالعرض البطيء اشنو هو داكشي. bracelet غادي نبيعو لكم بدرهم، صافي بدرهم. اضعف الايمان، اضعف الايمان، اضعف الايمان 500 بياسه. علاش بغيت انا تنشجعك تنقول لك 500 بياسه، ما تقول لي صيفط لي 100 ولا 200 صيفطها لك 500 باش يكون باش يكون le choix وباش الطبلة تعمر. 500 درهم اخويا بدي بها مشروع راه زوينة الناس. اما حسن 500 درهم، ولا مشيتي تتقلب على محل ما ديك حتى التسمسيره تاع السمسار، ديك 500 درهم اللي بدي بها انت هاد l'affaire وتبدا تبيع وتقبض في الفلوس وتقبض تقبض تقبض تتحمق. راه 500 بياسه هي واي سوق، وخاصة الا كنتي تتغوت عليها. صافي الا كنت تتغوت عليها اي بيع السلع. الا تصور بعتي 500 بياسه في 3 ايام ولا 4 ايام، انا غنبيع لك بدرهم انت غتبيعها ب5 دراهم، ولا كبيتها وبيع جوج ب100، راه الارباح طائلة تبارك الله. l'affaire غادي ندخلو فيه مباشرة ان شاء الله. بالنسبة للطبله، هادي هي ال coude، وهادي هي اللي كانت عندنا خدمنا بها شي شهرين. هادي هي هادي، حاولنا ندخلو لكم اختها ولكن بجوده عالية. بالنسبة اختها تقريبا حتى في اللون كلشي شفتو. هي هادي l'avantage اللي زوين فيها هو اليد. بالنسبة للاخوان تيسولوني على اليد، تيقولوا لي هذيك راه ما فيهاش اليد اخويا السعيد، حاول تجيب لنا اللي فيها اليد. هاني جبتها لكم، راه 80 على 60 نخبيها عليك. هادي هي l'affaire، بلا ما تمشي تكري الحانوت وتضرب تماره وتكرفص وتخسر الفلوس وتشوف واش ينجح لك المشروع ولا ما ينجح. طبله شوف شوف طلعتو عليك فابور وتتكون درتي المشروع. ندخلو في l'affaire. سير اخو السعيد. الطبيله راه انيقه وزوينه، حتى في العزة ديالها ماشي شي طبله اللي مكرفصه ولا زوينة. انا تتلوح فيها التوب هكا، التوب كي قلت لكم غتنعطيه لك فابور، تيبان داكشي هو هذاك. التوب غتنعطيه لك فابور، تتكون تتهز البراسليات على هذا الشكل هذا. ال bracelet تنصيفطو عليك مبالي مقاد مفين، فيه بزاف د الموديلات، فيه بزاف، وتندخلو فيه حتى l'infini، وتنحسبو عليك بدرهم. غادي نجبد شوية من هنا. غادي تتعمرها بالسلعه. وتتمشي لاي سوق 100 ريال، 100 ريال، 5 ديال الدرهم ولا 200، ما عمرها كانت لكم بهذا الثمن. شركة دارت faillite، جوج ب5 ديال الدراهم، لا وحده ليك وحده اللي عزيز عليك، يبيع السلعة ها هو جا ها هو، فهمتي؟ تتخدم على راسك. غادي نحاول نحل لكم واحد جوج ولا ثلاثة باش تشوفوا الاخوة اللي تيقولوا لي اشنو هو داكشي، وغادي تحاول الكاميرا تقرب لجهتنا. هانتوما الاخوان، هذا bracelet زيادة، ها هو ولا كبير هكا كيتلبس في اليد، وراه bien sûr تي يتزيا ال cliente اللي ما عرفاش ولا شي تتلبسو ليها نتايا وتتقبض 100 ريال، وتولي 100 عندك تما كثير، اللهم بارك. هنا الاخوان نعاودو نحلو شي موديل اخر، نديرو مثلا الفراشة. وبالنسبة les couleurs الاخوان كاين الابيض و bien sûr بديل الذهب محبوب للجماعة، راه كاين بجوج، اللي بغات الابيض تتقول لها كاين، اللي بغا بديل الذهب تتقول ليه كاين. هنا الاخوان bracelet تاع اليد زيادة ونقصان درهم، تصور تخدم 500 في السيمانة تبيعها وتمشي للسوق، والله العظيم الاخوان الا شوف هذوك اللي تيبدا عليك وعايلي اش هذاك راه عارفو فاشل ولا حريفي ومصيفطو المعلم ديالو باش يحارب ليك. اما الاخوان خدامين راه درهم تتبيعها ب 100 ريال وما كايناش. وهاد l'affaire هذا اللي انت حقرتي راه ما داير حتى شي واحد تما في السوق فين بغيت تمشي، ما تلقاش شي واحد ديالو نهائيا. يعني واحد المنتوج حاطو بوحدك في واحد السوق اللي فيه المنافسة، مالين البطاطا بزاف، مالين التيسير بزاف، مالين العطريه بزاف، الكزار هذا تلقى واحد على واحد، كلشي كاين كثير الا انت بوحدك. يعني السيدة تيشيط لها الصريف داكشي اللي شاط تجوز تتقطع عندك 10 درهم، تجي انت مثلا 200 تقول لك عطيني شي 4، عطيني هادي في الزرق، هادي في الاحمر، هادي، وتتخدم وتتبدا تتقبض في الفلوس. صافي، هذا بالنسبة l'affaire الاولاني. غادي بسرعة غادي نوريك الا انت ما رضيتيش تخدم بهذا الشيء وبغيتي تخدم بشي حاجة راس مالها طالع شوية وهذا وما كايناش في السوق، غادي نبارطاجيها معاك بسرعة. غادي نوريكم واحد السلعة ديال واحد السيد كاين في تيفلت، صوبتها ليه، ها هو الدري جابو يديها ان شاء الله للشركة. وغادي نوريكم كيفاش بغات تجي في الطبلة. bien sûr ما غاديش نبارطاجيوها كاملة، ولكن غادي تبان لك الفكرة كيفاش غادي. شاد العمل اخوان، اللي ما بغاش يخدم، يا اما انا يا اما انتم، نوض تخدم على راسك، يبدا يكذب عليك شي واحد. الفاكتوره ديال هاد السيد هذا هي هادي، غادي bien sûr نحيدو النمرة تجي زومي عليها. قدام من عندنا حتى هادو. تتكون تتشد عندي هاد ال boîte هادي ما كايناش بهاد الطريقة باش تربي عليك هاد ال boîte. الاخوان تتكون تتشري هادي الا بغيتي تشريها عند مول الماكياج تتشريها ب5 درهم خاوية، تواشا تيبيع عليك عامرة. ونقول لك واحد الحاجة اخر الاخبار، كون كانت كيكة هادي والله ما نخليها لك، ما تبقاش هكا بصح. يجينا الجوع هنا خص هذا مشى هادشي هذا. ديال طبله فيها غير الحروف بحال هاد الشكل هذا، طبله اش فيها غير الحروف، وها انت ديال l'affaire ديالك. بغيتي نخلطو، ولكن انا تنعطيك حاجة بحاجة. هانا الطبيله بتهلل يبيع السلعة، هادي سلعه واحد السيد مخلطه عنده هنا، ولكن انا غنبارطاجي معكم هاد الفكرة هادي. هانا الطبيله كيف بدات تتبان دابا. انا الاخوان بدي انت هي الحروف. ونزيدك واحد الحاجة بالنسبة للحروف، غادي الا بغيتي حتى توعليد غادي نصاوبهم لك. توعليد في الخيط تيطيحو ب2 درهم ونص البواطه، السلسلة تطيح ب5 دراهم، هادي غتبيعها ب10 دراهم. اللي بغاها مرحبا، اللي ما بغاش يمشي يقلب عليها، الا لقاها الله يسهل عليه. بالنسبة لل bracelet غتبيعو ب5 ديال الدراهم صافي، يعني هادي وهادي غتبيعهم ب15 درهم. شحال طايحين عليك انت؟ ب7 دراهم ونص، يعني كلشي فيه النص بالنص. هاي اللي ما باش يخدم الاخوان، ما غاديش نكملوا الطبلة باش ما يطولش الفيديو. راه الفكرة تيبان ليا باينة. بالنسبة للتخيليطه، بغيتي التخيليطه تكون تدوز عندي الواتساب، تنكون تنصيفط لك الالبوم، تتكون ستيتي les articles اللي عجبوك وتتكون صيفطتيهم ليا، تنكون انا قيدتهم بحال هكا في الفاكتوره، وتنكون صوبتهم، تواصلت معاك وصيفطتهم لك، وتتكون انت خرجتي توكلتي على الله، وتنكونوا بجوج توكلنا على الله، والله سبحانه وتعالى ما غاديش يخلينا. وحاشا واحد الانسان قال بسم الله بسم الله مع الصباح وبس الوالدة على راسو وخرج يتوكل على الله، حاشا واش يخليه الله. وسير الاسواق الاسبوعية او السويقات او وشوف الناس كيفاش حاطين الطبيلات وخدامين بها، وما يبارطاجيهاش معاكم، وما يقول لك ديما هو تيبكي، وديما تلقاه خدام صافي. ايوا خدم لي عقلك، تيقول لك واحد المثل: خدم بريال وتحاسب مع اللي قاعد. ما تبقاش جالس اخويا، انا بغيت لك الخير. شحال من واحد بيقول واحد تيقول انا نخدم وانت تخدم، فهمتي؟ ولا عزاء للحاقد، اللي ما بغاناش يخدم هذاك راه قلبو خايب، هذاك ما بغاناش الخير، ما عرفت واش مسلم ولا ما عرفتش يكون هذاك النوع. وبهذا ما تنساوش الصلاة على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. partage، commenter، قولوا لنا نعم لا. اللي بغات التخليطه راه كاين البواطه تاع 5 دراهم، كاين تاع 10 دراهم، كاين تاع 15. غنوريكم واحد الموديل يلاه اول مرة خدمته اليوم باش نفينيو. هذا بحال هذا bracelet، السلسلة بالبواطه ديالو تتمشي هكا، تنبيعو لك ب10 دراهم السلسلة بال bracelet ديالها. وهاد الجمالية l'infini، دقات القلب وقليب هنا جديد، موديل واعر، كله ب10 ديال الدراهم. وما تنساوش الصلاة على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. partage، commenter، قولوا لنا نعم. وتحياتي لكم، السلام عليكم. ولا بانت المعنى لا فائدة في التكرار، نوض خدم على راسك أخويا الزين، ما تبقاش جالس. السلام عليكم.